بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. اللهم صل وسلم وزد وبارك وأنعم عليك يا حبيبي يا رسول الله. عاملين ايه يا حبايبي؟ يا رب تكونوا بخير. النهاردة بقى تعالوا شوفوا آخر التجديدات. ده النيش اللي كان موجود عندنا، شفتوا بقى التغيير اللي بقى فيه، بقى لونه عامل ازاي؟ تحفة. طبعا النيش ده أنا كنت هبيعه وأجيب نيش تاني، فبسأل لقيت إن ده هيعمل مثلا في البيع 2000 جنيه، والنيش الجديد هيعمل حوالي من 10 ل15 ألف حسب الخامة. فقلت لأ، وعلى ايه يعني؟ اتصرف عليه كده مبلغ بسيط وبقى طلع بالشكل الجميل ده زي ما انتوا شايفينه. وده النجف اللي انا قلتلكوا عليه، اللي كنت فاكاه معاكم وكان بايظ. الكريستالات خدتها غسلتها والنجف اتظبط اهو واتعلق. وجبت دبابيس جديدة بس لسه معلقتش الكريستالات بتاعته، هعلقها وانا بفرش عشان خاطر ايه؟ ما يتوسخوش، يبقوا نضاف كده على الاخر. والساعة اتحطت اهي في الوش بين البابين زي ما انتوا شايفينها. والدنيا نضفت. والانتريه طبعا وزعناه كده في الصاله. طبعا هي الصاله بتاخد اوضتين، المفروض الانتريه ده بيتلم كده في جنب وبيتحط في الجنب التاني ايه سفره. بس احنا ايه، عشان ما فيش سفره وزعناه كده في الصاله زي ما انتم شايفين. والاوض انتوا عارفين شكلها. والنهارده ركب المطبخ اهوت. طبعا الفيديو ده متصور بقاله 3 ايام بس انا ما كنتش فاضيه امنتجه وانزله. احنا دلوقتي الحمد لله يعني نعتبر استقرينا في الشقه وكل حاجه راحت تمام الحمد لله. بس زي ما انتم شايفين كده المطبخ اهو لونه ماشي مع مع السيراميك. طبعا الناس اللي هتسألني على سعر المطبخ والمتر بكام والاسعار ايه، يا جماعة عايزة اقول لكم على حاجة. الاسعار دلوقتي كل يوم سعر شكل. المطبخ ما شاء الله واسع زي ما انتم شايفينه كبير اهو. الحتة اللي بره دي تاخد سجادة 160 في 2.5 او في 3، والحتة اللي جوه دي تاخد مشاية. والدرج دهوت المفتوح ده طالع بس فيه خربوش، واخده هيجيب حاجة تانية ايه بداله. طبعا الاسعار يا جماعه كل يعني الراجل وانا واقفه قدامي مثلا المطبخ مثلا قال لي هيعمل كام، مثلا 30,000. قلت له طب ماشي هرد عليك بكره اقول لجوزي وكده عشان هو مسافر برضه عشان يقول لي اعملي ولا لا. قال لي بصي بكره ما تسالينيش على سعر النهارده، نمشي من قدامك ناخد منك السعر دلوقتي وعربون ربط كلام، امشي من قدامك سعر تاني خالص. لان يا عالم كمان ساعه السعر عامل ازاي، فكل ساعه بسعر شكل. بس جت غلطه هنا بقى في المطبخ. هي غلطه ومش غلطه يعني ان شاء الله تعدي. السخان بصوا باين من تحت ازاي. المفروض ان احنا عاملين علبة للسخان ده تداري عليه خالص وما يبقاش موجود. بس المشكلة ان احنا لما جينا نعلق المطبخ علقناه من فوق ارتفاع التلاجة، فالسخان طلع باين من تحت. فاحنا ان شاء الله بتاع الغاز هيجي بإذن الله يرفعه لفوق. هيجي بكرة ان شاء الله يرفعه لفوق، هيعملوا مسامير تانية ويقص من الماسورة ويرفعه لفوق. وحطينا التلاجة بزاوية كده زي المطبخ، ما هو جايب زاوية كده من فوق ماشية مع بعضها، والألوان كده منسقة وجميلة. وهنا ده شباك المطبخ، وهنا البوتاجاز هيبقى في الوش جنب التربو. وبصوا المساحة واسعة ازاي وجميلة، والحمد لله والشكر لله. ما تنسوش بقى يا حبايبي تدعوا لي كده دعوة حلوة من قلبكم لعل الله يستجيب لكم. دي البلكونة اللي بندخل منها على المكان ده، اللي بندخل منه على بلكونة المطبخ. وده الحمام. حمام هنا على اليمين هصوره لكم برضو. بس احنا كنا بننضف بقى فيه والدنيا كانت لسه ايه. دي الصالة هيت من ناحية المطبخ، حبيت اوريكم شكلها كله. الجنب اللي في الوش ده القطيفة اللي انتوا عارفينه. وهنا على فكرة المكتبة ركبنا الشاشات الحمد لله. النهاردة هعمل اصور فيديو تاني ان شاء الله وانزل لكم بالصوت بإذن الله عليه. امنتجه ان شاء الله وانزله لكم بإذن الله. اللي وصل معايا هنا بقى الفيديو ما تنسوش يا حبايبي تحطوا لي لايك وتضغطوا لي متابعه. والناس اللي بتتابعني عن طريق اليوتيوب تحطوا لايك وتضغطوا اشتراك. والناس اللي متابعاني ومتابعتكم ليا على راسي من فوق ما تحرمش منكم يا رب. ربنا يجازيكم خير ويصلح حالكم. وكل سنه وانتم طيبين، ايام مباركه عليكم بكل ستر وصحه وجبر خاطر وراحه بال وفرحه وهنا وسعاده يا رب. احنا وانتم والمسلمين اجمعين من امه محمد. الحمد لله والشكر لله على كل حال. من حمد وزاد، واحمدوا ربنا دايما ان شاء الله كده هيزيدكم ويوسعها عليكم بالزيادة بإذن الله. ده شكل المطبخ اهو من بره. انا مغطيه الانتريه لما نخلصه. وهنا بقى بصوا ده الحمام، ده الباب بتاعه اهوت زي ما انتم شايفينه كده تحفة ما شاء الله جميل. الالوان كلها ماشية مع بعضها وحلوة. والحمام اهوت برضو. حمام بقى لما حطينا فيه النور الاضاءة بتاعته، هنا الغسالة هتبقى في الوش زي ما انتوا عارفين الاضاءة، وهنا هتبقى فيه ستارة. الاضاءة بقى بصوا نورت الحمام وخلته جميل وشكله جميل. بصوا هو لا كبير ولا صغير، هو وسط الحمد لله. حلو، نعمة وفضل من عند الله. الحمد لله احنا ما كناش طايلين حاجة زي كده، احنا في نعمة وفضل من عند الله الحمد لله الشكر لله. غيرنا ناس يا جماعة مش لاقية أوضة تقعد فيها. في ناس بتنام في الشارع ربنا يعافيهم يا رب في عز الشتاء ده. هو الله يعين كل واحد على حاله ويكبر بخاطرنا وخاطركم ويصلح حالنا وحالكم يا رب. وما تنسوش تقولوا لي بتتابعوني منين يا حبايبي، وتقولوا لي ايه رأيكم في الشقة. وما تنسوش تدعوا لي دعوة حلوة كده من قلبكم زي ما انا بدعي لكم. اسيبكم بقى في حفظ الله ورعايته، مع السلامة.